السلام عليكم، مرحبا متابعي قناة أنفو ميديا تكنولوجي. بطريقة بسيطة اعرف إذا ما كان مشغل الأقراص في حاسوبك الشخصي سواء المحمول أو المكتبي به ناسخ أقراص، أي يقوم بنسخ الميديا والملفات والبرامج والصور إلى ما ذلك على الأقراص، أم هو مجرد قارئ فقط للأقراص؟ تابعوا معي الطريقة. نتوجه للكمبيوتر أو الحاسوب بالنظر إلى الاسم المكتوب على أيقونة قارئ الأقراص. إذا وجدت مكتوب هكذا DVD RW أو RW، وهي اختصار ل Rewritable، أي إعادة الكتابة، فهنيئا لك ومبروك عليك، فأنت تتوفر على ناسخ أقراص. أما إذا وجدت مكتوب هكذا DVD ROM فهذا قارئ فقط، وروم تعني اختصار ل Read Only Memory، أي قراءة الذاكرة فقط أو قراءة القرص فقط. أما إذا وجدت مكتوب DVD R أو DVD R فهذا قارئ أقراص وناسخ CD فقط، أي يقوم بنسخ أقراص من نوع CD فقط. أما إذا وجدت مكتوب CD-ROM فهذا قارئ أقراص من نوع CD فقط، لا يقوم بقراءة أقراص DVD. CD RW أو RW هذا قارئ وناسخ أقراص من نوع CD فقط، أي لا يقوم بقراءة DVD ولا ينسخ DVD. وأيضا يمكنك معرفة ذلك من خلال الكتابة الموجودة على واجهة قارئ الأقراص. ستجد مكتوب RW أو RW مكتوبة بشكل واضح وبارز بهذه الطريقة وبهذا الشكل. وأيضا من خلال هذه العبارة DVD Multi Recorder Double Layer، وهي تعني مسجل متعدد الطبقات، بالفرنسية Multi Enregistreur Double Couche. خاصية الدبل لاير دبل كوش تسمح بالنسخ على أقراص ذات الحجم الكبير، مثل أقراص DVD 8.5 جيجا و16 جيجا و20 جيجا وما فوق. لا تنسى لايك للفيديو، إعجاب. شارك هذا الفيديو مع أصدقائك عبر منصات التواصل، قد يستفيد غيرك منه. شاهد أيضا هذه الفيديوهات من هنا. إخواني أخواتي، إذا كانت أول مرة تشاهدني أدعوك للانضمام معنا إلى أسرة القناة عبر الاشتراك من خلال هذا الزر هنا. كما أشكر جميع المشتركين على قناتي. أشكر أيضا الذين يتركون التعليقات الجميلة. شكرا لكم وأستودعكم الله.